شوف شوف شوف. انت توا من البورجي. اي. انت في المنصورة شنو تعمل؟ لم في دبابس. تلم في دبابس، شنو قلت لي ب 36 دبوسه؟ 36 دبوسه ب 300 فرنك هذا. ب 300 فرنك. 36 دبوسه، يعني هذه ريت هذه كنا زنها انا تو هكا 250 فرنك. هذه كنا زرت 250 فرنك. انا كل ليلة بديت كيف الزبله، او اسالوا او برا التلميذ يقرا، او تفضل. ظروفه قاسية، 2017 البشر هذاك عايش في عالم دبابس البلاستيك ويبات في الليل من زبله لزبله. صدقني ظروفه هذاك في اسفل السافلين تحت الصفر. ريت في روسيا يقول لك فهمني 70 درجه تحت الصفر ثلج، هذاك 100,000 درجه تحت الصفر في الفقر المبرح. قلت له بابا طفلة اصحابي يقروا معايا يجيبهم امهم بالكرهبه وتليفونات ويقروا في الدرس وكذا، يجيبوا في 6 و7 معدل ولهم جاتها 10,000 كلهم في دي، وانا حمام محرومة منه ويعني ما نفطرش ناكل تراي في بيت. اسيدي كيما الليلة ريتها مش نوريك حاجة، 3 كعبات عظام والشحوكه هريسه صغيرة وخبزتين في 6 من الناس. هذيك نبدا نلم فيها انا مبربش يعني هذاك اللي صبه هو كما كيك انا نلمه، هذيك مبربش في البداية، مرة تضربني جريمة، مرة يضربني حديد، مرة يضربني مشني مترس. خدمت 9 سنين مناوله نوريك انا مطلوب تتصفى وضعيتي، نترسم مثلا تم انتدابي، ما عادش نطلب حتى شيء من الدولة ذي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخوكم نزار الوسلاتي داكس. كل يوم مصيبة، كل يوم حكاية، كل يوم حكاية غريبة وعجيبة ما عادش فاهم شيء. نحن وين نعيشوا؟ est-ce que نحن في 2017؟ est-ce que نحن جايين من كوكب اخر؟ est-ce que نحن عندنا بطاقة تعريف تونسية؟ est-ce que نحن موجودين معاكم تحسوا بينا وفاهمين؟ est-ce que الزوال اللي في بلادنا قاعد يعيش كما تعيشوا انتوما ولا ما همش؟ est-ce que تحسبوا فيهم الناس هذوما؟ الناس هذوما est-ce que تواعيوا فيهم، تزوروهم، تشوفوهم اش ناقصهم واش ما ناقصهمش. فسروا لي حاجة نحب نفهمها. في الانتخابات راكم تمشيوا لهم تجريوا وسقيكم تتحفى وتطلعوا للجبال وتمشيوا للرياف وتدقوا على الديار وتهزوا الكادوات وتتفقدوهم في الانتخابات، اما توفى الانتخابات وتشدوا المناصب والكراسي تعفسوا عليهم تكرزيوهم وتنسوهم، ما تتفقدوهم كان بعد 5 سنين ولا انتخابات البلديات ولا عندكم بهم مصالح. حكاية غريبة، تصدمت، شفتها ما صدقتش، يعرضنا راجل، تصدمت، دخت في راسي، شبيه الراجل؟ شبيه؟ الراجل يا انسان تحت الحيط قاعد تعب، بين، فشل، شفت فيه صاحبي شبيك؟ قال لي ما بيا شيء، اتكلم، نلقاو البرويته يعبي فيها في الدبابس البلاستيك، اش بيك؟ يقول لي نبيع نلم فيها ب 36 دبوسه، قداش؟ 300 فرنك. ب 36 دبوسه ب 300 فرنك. 36 وقتاش تكمل الخدمة؟ 6 نتاع الصباح. والصباح وقتاش تمشي تخدم؟ نمشي 6 نتاع الصباح، متعرف يعني انت ماكش قاعد ترقد. ما نرقدش. يعني هذا لا يرقد لا ليل لا نهار، علاش؟ باش ما يسمعش بنته تقول له بابا نقصني كروسه ونقصني ستيل ونقصني كتاب ونقصني ونقصني ونقصني، يبيع في صحته في بدنه في النوم في الليل. نحب نبيع كلوتي زاد، نبيع دم لحمي يعني. اسمع اسمع اسمع، انا نحب نبيعها كلوتي خاطر كلوتي كبتي قاعدة تتعذب بالداخل، كبتي قاعدة تموت قدامي نخزر العرق بعد عرق، كبتي قاعدة يهينوا فيهم العباد، كبتي ناجحين يجيبوا في 14 15 معدل، واحدة deuxième واحدة première وزوز يقروا سنة اولى، متعذبين، مرتي مريضه عندها مرض، هاك تخزر الدواء قدامك، هاي فاتورات، هاو الدواء، تفضل، شوف يعني عديت يعني ما لقيت حتى واحدة، بط في جريدة شروق، جوني لا برشا من بالله باش نسالك سؤال، بربك مشيت الراديو صبرا FM شنو قال لك؟ مشيت صبرا FM قلت بربي راهي حياتي الاجتماعية ويعني بها ربي راهو نحب نشكي وكذا، قال لي مش نلاهي بيك انا مش نطلع فيك على l'antenne توا نخلص في 40 مليون يعني بها ربي مش كان. عمر النجازي مدير الراديون، ماذا بك تعمل بحث وتحل تحقيق في الكمشل لو باش اللي يحسبوا في رواحهم صحفيين اللي قالوا للراجل الكلام هذا، وانا مسؤول على الكلام، سامحني وانا مسؤول على الكلام اللي نقول فيه. السيد عمر النجازي مدير اذاعة صبرا FM، فما لو باش اللي قالوا للراجل هذا نحب نقول له راك وبش وراك ما تجيش عبد وما عندكش كرامة وراك ذليل، واضح؟ وهذا من عندي انا اللي انت اللي سبيت الراجل ونهنته، على خاطر كان جاو رئيس ولا وزير ولا واحد لاباس عليه راك متبندروا له وتقفوا له وراكم عرفتوهم الضربيه، اما هذا الزوالي والشعب ما تخافش، message نتاعي باش نوصلوا خفيف ومانيش باش نطول عليكم برشا. الراجل يبكي بالقهره، يبكي بالظلم، الراجل كركيته بكى راي من القهرة، راي جبال صعدت في بعضها على خاطر الراجل يرى في بناته متعذبين، يرى في بناته يقاسيو ما لقاش باش يوكلهم، بنته باش تحرق روحها بالنيون علاش؟ على خاطر سروال ما عندهاش، بنته ذو مخصوص، ذو مقصوص ما مقصوصش في الاخر شنو؟ ما عندهاش باش تدوش، قال لك ما نحب شيء، نحب بنتي تدوش، اخويا رسم ابعثني لرجيل معتوق نخدم انا هكا في رجيل معتوق نروح 15 يوم في العام، اخر 15 ديسمبر نروح لصغاري ومع من قبلهم الجملة، باسطه صغاري من رجلين ما حاسي بحد شيء، انا نحب الصغار. اخر message اني. خدمت 9 سنين مناوله، صارت الثوره، دورونا على الحظاير على كيفهم هما. اليوم هذا نجري، جريت، هبطت في جريده، مشيت، طليت، شكيت، بكيت، حتى المساعدات نتاع الصغار، الاعانات نتاع القرايه، مشني قاعد نقعد فيها، يعني مرحي. نحب يتم انتدابي باش نوفر للصغار. الراجل هذا ديما يجيب حذانا. هو اول حاجه جاب حذانا، قال لنا راني نحب نبيع كلوه. نحن قاعدين في الحومه، قال لنا راني نحب نبيع كلوه. بهتنا الكل. قال لي بربي كان عندك اي وسيله صورني وهبطني على الفيسبوك، وريني للعباد، خلي العباد تحس بي. انا عندي تليفون، صورت وهبطت وكل شيء. ديما جاي يجينا يجينا يجينا. الراجل هذا مدلو صاحبي sac اللحم، هبل ولا يبوس فيه، يبوس في يوم معناها كان على شيء sac اللحم. كل شيء شي. زغرت الراجل من الاخر، معناها في عيد. sac اللحم. في عيد امه، يبوس فيهم، يبوس فينا نحن الكل، عايشك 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 عايشك. روح بيه طول، حتى مستانس يكمل، روح بيه طول، رجع لصغار باش والفرحة. يمدوا لصغار في عيد هذه العام. رجع معناها امه تغد ورجع لنا سنيه باللي. قلت له سي نزار وحدنا، علاش عملت هيك؟ قال لي خاطر صغاري العام ضيقوا اللحم في عيد. أول واضح. مرة. أول يا كراسي يا مسؤولين، راجل عمره ما كلا اللحم نهار العيد. الناس الكل نقفوا مع العيله هذا. هذا اخر message نقوله لكم. سلام.